التقت بالملعب وقدمت إهداء جديدا للجماهير عبر برنامج الملعب. زوجة إهداء لبرنامج في الملعب من كلمات والحان الفنان عبد الرحمن محمد عبده ابن فنان العرب. نسمعها سوا. يلا تجي وتتحدى هنا ليه؟ هذا لاهي هو البيت. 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 والملك شاهد عليه ولسه عين قوية، لسه عين قوية، لسه عين قوية، لسه عين قوية. وتجي وتتحدى هنا ليه؟ هذا لاهي هو البيت. تجي وتتحدى هنا ليه؟ هذا لاهي هو البيت. والملك شاهد عليه ولسه عين قوية، لسه عين قوية. هلا احنا حكينا عن كل شيء، بس بدنا نعرف المشجعين بكل طرف شو ناويين يحكوا اثناء المباراة. بنتابع مع حسين الغاوي. تكون يعني حصريا لصدى الملاعب، زوجة جديدة من نجل الفنان من فنان العرب اللي هو اخونا عبد الرحمن ابن الفنان محمد عبده. يعني امس اتصل عليه وانا احييه يعني من خلال البرنامج صدى الملاعب. اتصل علي امس في الليل ومن بريطانيا واعطاني زوجة جديدة وقال يتمنى ان شاء الله انه نسمعها، وفعلا طبعا احنا فرحنا. الزوجة طيب من نسمع وزوجة جديدة طبعا هي تقول، طبعا هي خاصة للاتحاد، خاصة للديربي. يقول تيجي وتتحدى هنا ليه؟ هذا الاهلي هو البيت والملك شاهد عليه ولسه عينك قوية، يا ليت عينك قوية.